ساميز. يلا. تحياتي. هنا. دقيقة يابا. انت ترى السجاد ذبح الواحد وقف. جمد عدل. دلس الحزام، شوف ال hand brake مسحوب لو لا. الاسم بالخير. فاز حمود جاسم. فارس؟ فائز حمود جاسم. فائز، ان شاء الله تفوز يا فائز حمود. يلا ما عيني. ايش راح تغني هو؟ ايش راح يغني؟ تحياتي لك راح يغني. يلا تفضل. تحياتي لك وين انت موجود، ومشاعر يا حبيبي ما لها حدود. تحياتي لك وين انت موجود، ومشاعر يا حبيبي ما لها حدود. تحياتي تحياتي. فائز عيني. كمل كمل، خلي يكمل استاذ. تحياتي وسلامي يا أول غرامي. أوي. تحياتي وسلامي يا أول غرامي، تجي وتروح سامي، تجي وتروح سامي، واسمك فوق الورود، واسمك فوق الورود. تحياتي لك وين انت؟ مو عم اثبت شو اسمه. مندمج بالاغنيه، اي مندمج ما يخالف. يعني. مندمج، عاشت ايدك عاشت ايدك. نريد الاندماج هذا. اي بس عندك غير اغنية؟ عادي ما هاي اخر chance نعطيك. إيه، فريتك على الكون. ها؟ فريتك على الكون بويا نعيمه ويا نعيمه. اي بويا نعيمه. نرجع للكون بويا نعيمه. هاي غني حسين نعمه. يلا. ايه. تفضل تفضل. فريتك على الكون، فريتك على الكون، بويا نعيمه يا نعيمه. فريتك على الكون، فريتك على الكون، بويا نعيمه يا نعيمه. مشيتي وفيتي ريتك بالعيمه عيوني. هلا. وشلون بصرك والحمام ينوح، شلون؟ وشلون بصرك والحمام ينوح. عبر الشرايع مثل الولد غرقان، بويا نعيمه يا نعيمه. عبر الشرايع مثل الولد غرقان، بويا نعيمه يا نعيمه. ما اعرف ادق اصبعتين. دقيقة يا فايز. دقيقة، فايز فايز دقيقة، دقيقة. فايز فايز دقيقة. فايز اسحب لي ال brake. عندك شوي هذا لازم تترس بال brake. اي لازم تكرس، ما يوقف عنده. استاذ قل لي انت مغني مطعم سابقا؟ انا شو اسمه مطرب شعبي. إيه. بدي اقول انا بدي اشوف إيه. حتى هيئتك، والله. حتى هيئتك وسترتك وهذا مال يعني مطرب. إيه. مطرب على الطعام لو شنو؟ لا لا مطرب، لا صوتك حلو بابا. ودارس شو اسمه موسيقى بسوريا على حسابي، المدرسة. على حسابك الخاص. اي اي دارس. غني لنا اغنية سورية. اي. اغني لك أغنية سوري سورية. سوري. عادي. يلا شو؟ شو بدك؟ هيك. غصبا عنك لا اجيبك، جرب لو رحت مني، صحيح بعد صغيرون كاشف كل لاعبك، صحيح بعد صغيرون كاشف كل لاعبك، سيبك سيبك سيبك. عشرة سيبك سيبك. سيبك سيبك سيبك. العشرة سيبك. العشقة كتالة ارضى بنصيبك. الله عليك. العشقة كتالة. كلها عليه الغنى. يعني احنا نشكرك لان رقصتنا. الله فعلا رقصتنا. لو عندنا شوي جماعة كذا رابطين خليكم الميكروفونات ومرات كان أيمن؟ الحاتم العراقي عادي. لا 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 حاتم ما عندنا، احنا عندنا الفنان الكبير حسين نعمة. حسين عادي هو. ما اديت ما اديت. عادي ممكن اوتوماتيك. شنو عادي؟ شو اسمه اللي جو يمكم غنوا يعني مثلا فيس هشام وما اعرف ايش وهذا قالوا لنا يعني فوق. لا احنا نريدك اذا عندك الحميد منصور استاذ سامي اذا تسمح لي. البرنامج هذا بس لحسين نعمه. اي يعني انا متهيأ لحسين نعمه. يلا. انا متهيأ الحاتم انت وين تحكي هناك؟ شو هناك تحكي؟ ويا من تحكي انت؟ ويا من تحكي جاي؟ اكو واحد هنا بالنسبة. احنا هنا احنا ثلاثة هنا قاعدين. اي هو عادي. إيه عادي ادري. شنو شو عادي؟ عندك غير ذني لحسين نعمه؟ غير مطرب مثلا العادي مات جنة جنة مات كيفك مات جنة. لا لحسين لحسين. الحسين بس انهن ثلاثة متهيلهم، مات نخله السماوه ومات تحياتي ومات بويا نعيمه. هسه بس بقت مات، بقت بس نخل السماوه. اي عادي. يلا تفضل. نخل السماوه يقول بويا نعيمه يا نعيمه. اجاوبك على يا اخي، انت طبيت wrong side، اشارة موجوده، ممنوع الدخول، ممنوع هذا، زين. ايه ده؟ نخل السماوه يقول هسه صح. طرتني سمرة. لا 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 لا. نخل السماوة يقول طرتني سمرة، سعفوك يا رب ظليت ما بي. خلاص. صار نسعبك يا اخ فايز، نشكرك جدا. احسن نسال رايكم ورا هذا كله ولا لا؟ إي. والله لو تسالنا احنا راينا، انا شخصيا اقول لك كلا. استاذ طارق. نعم. شنو؟ انا كلا. كلا؟ نعم. اني لا كلا يعني. عادي، انا اهم شيء المشاركه، مو شرط انا. بارك الله فيك. شرف فيك. يا عيني يا شرف اخلاقك. وكنت لطيف وخفيف على المعدة أخلاقك يا وفدوى فائز. لقلبك. غني لنا الحاتم شوية. برضاك لا مو برضاك، عاجبني اتغزل بيك، عاجبني اتغزل بيك، والليلة راح اتحداك، واسمع قلبي غنى عليك، واسمع قلبي غنى عليك. برضاك لو مو برضاك، الله. عاجبني اتغزل بيك، عاجبني اتغزل بيك، والليلة راح اتحداك، واسمع قلبي غنى عليك، واسمع قلبي غنى عليك. حيرة بدو وياك صعبة. منين نشف الورس من العين. يلا. حيرة بدو حلوة. وياك شكرا منين شكرا نشف. شكرا فائز. صعبة. فائز، شكرا جزيلا. مرحبا. فائز. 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 نشترف والله. ممنون. نشرفكم بالله العظيم. شكرا يلا جزيلا. تفضل. شكرا، بالسلامة حبيبي.